الشجرة. محمد راح ابعد عنك شوي. okay عادي عادي. ما فتح بس. ترى ايش في مشكلة عندك يا محمد؟ مش عارف، انا كان هيك قبل يومين مش راضي، بعدين حليته. انا ضلتني ادور ادور بعدين حليته خلص صرت اقدر ابث بسرعة. ما ادري ترى ما تلوث ها الكتاب. يعني معقول ياخذ وقت هيا هيا خلاص فتحت. تأكد من البث، تأكد انه stretch هيك. okay خلص تمام والله. صار عندي متابع. في واحد فتح. خليني طيب اظلني هيك فتح تلفوني. ايش الزق هذا؟ عادي بس حط على جودة 144. ليش؟ ما راح تشوف لانه البث انت عادي ما بتفرق. حط على جودة 144. هيك شغال. ايش؟ خليه شغال. okay هيك بدون صوت بس خليه شغال عشان الكومنتات. حتى انا هيك ما بخلي بصوت بس. حتى التعليقات. مش عارف اركز في ال game هيك. لا عندي صار لاعب اللعبة. في كثير لاعب. سكار. محمد خلص تعال. طيب ايش؟ خلص تعال. وعليكم السلام يا جواد. اجي لك ليش؟ تعال بس انه يكون جنبي يعني قريب عليه. وغير هيك اعطيك شيء بس. عندي انا حابب بدي شباب ولا؟ انا عندي مكانين. عندي متابعة واحد. انشر بثي ولا خلص اخلي زي هيك؟ انشر. انشر الصور ولا اسحب؟ بعد ال game، بعد ال game انشره، انا بنشر معك بس. لازم نعمل هيك والله، group نحط فيه كل الناس تلعب فورتنايت وهيك. مش كأنه مسويين؟ لا مش مسوين كل الناس يعني، لكن ندخل ناس كثير هيك، عارف؟ ولاد عم. اه صح فهمت. كل الناس اللي بدي ابعث لهم البث، عارف؟ انا كأني سمعت صوت طلقة، طلقة shotgun، واحد طلقة shotgun. انا بالغلط. عندي والله drop frame مش طبيعي يا طيار. انا ما اعطيك موارد؟ خلاص عادي، تعال تاخذ لك minis، بتقدر تحمل minis ولا احمل؟ okay okay، في واحد، في واحد هون هون جاي جاي جاي. واحد؟ سوي له aim. لا لا ما بقدر ما بقدر. واحد فكرت نط فيه نط. Minis. ماشي. شايفه. نط نط تحت، نط تحت. يا ربي ال zone يا طيارة، اسحب اسحب، تعال على الهوا طيارة، تعال على الهوا طيارة. صاحبي صاحبي. One knock، one knock. امشي امشي امشي. كفو كفو. سريع سريع، عندي launch. تعالوا تعالوا، واحد يحمل medkit. تعالوا تعالوا. في واحد فوقنا فوقنا فوقنا. حطوا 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 يا زلمة، حناكل الخرا من ال zone. امشي امشي بس. ده بعدين نتفاهم معاهم، مش موجود زلمة نتفاهم معاهم. مين مات؟ طيارة. فخ فخ. اوه والله انه لو حط له فخ، لانه انا كنت بقدر اجي، بس بدي احاول اساعده. كنا حاول ارجع له، ارجع له. ارجع ل ارجع لكم؟ هسه بيجي هسه بيجي. كيفك كيفك؟ وين ارجع لكم طيارة؟ طلع انتوا وين؟ يعني افتح خريطة، حط لك علامة. وليه؟ نسيت معنا هذا. يا حبيبي. بيكون مات هذاك. بحاول اموت بسرعة، بحاول ا push سريع. بيب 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 بيب. درة درة full. لا لا ما في داعي. يعني جمع يا اخي ما بتشيل. فاهمين. حرام والله. ترى في عندك تعليق بالبث. انا؟ كيف يعني تعليق الطيارة؟ اي what؟ انه شو اسمه شغال عادي بس بعلق انه الشاشة منيحة انه الجودة بس عم يعلق هيك قصده. تعليق كيف؟ كثير ولا عادي يعني؟ لا لا عادي عادي مش كثير، لا لا لا. طيارة يعني من عندي انا ولا من عند البث؟ من عندك، من عندك. اتوقع انه مشان شو اسمه؟ zone zone. يلا يلا. بدي اشوف. والله shit، دقيقة استنى خليني اوقف بالهواء معي. مش تبعي بس بس في بس صح؟ بيعلق في بس هيك. وانا حمشي على هيك قلت هتحرك على من تبعي لا ما في الحمد لله. ايش؟ انا بتعرف حاطه 720 لو انت حاطه 1080. yep. طب كيف اوطيها 1080 هاي؟ مش فاهم. يا الله. الجودة خفف الجودة. بس انا عندي lag. احرق موارد يا والله اخو عندي امك. lag 1000. والله مش طبيعي ال lag اللي عندي، من عندي هذا يا طيار، والله مش طبيعي. يا رب يا رب. لا انتكبنا يا ويلي. اوه والله والله في البث كفو. وزبط هيك والله lag. عندك كمان.